نشر محمد صلاح لاعب نادي ليفربول فيديو على حساباته بمواقع التواصل الاجتماعي تحدث فيه عن الأحداث الجارية في فلسطين، وهو ما عرضه لتهديدات بالإيقاف. ولكن على الرغم من ذلك لم يتراجع الفرعون المصري عن موقفه بأي شكل من الأشكال خلال الفترة الماضية. عقب نشر محمد صلاح للفيديو، قام أكثر من 100,000 شخص بمتابعة محمد صلاح على موقع فيسبوك، وأكثر من 330,000 بمتابعته على موقع انستغرام، وذلك بعد إلغاء قرابة 1,000,000 شخص متابعته بسبب عدم تضامنه مع أحداث غزة. وتناولت وسائل الإعلام الغربية بيان محمد صلاح بين مؤيد ومعارض، حيث تم إبراز تصريحاته بشكل واسع، خاصة وأنه أحد أهم النجوم العرب في أوروبا وصاحب تأثير محوري نظرا لشعبيته الكبيرة التي اكتسبها خلال سنوات لعبه التي تعدت 10 سنوات. وكان موقع فيسبوك وإنستغرام قد وضع تقييدات شديدة على ذكر الأحداث أو تناولها، بل تم حذف بعض المنصات والصفحات الرسمية بسبب دعمها للقضية.